الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे हैदरी। ربنا الحمد لله الذي وهبني على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. وما وما
الحمد لله رب اجعلني مقيم الصلاة وذريتي ربنا صدق